هذا المعبر الخشبي من تمشون عليه تحسون بخوفه، صار بقليزنطة. طلعنا من الفندق وصعدنا للباص متوجهين القضاء عقرة. انا اليوم وين؟ انا اليوم بمحافظة اربيل. وبعد ما وصلنا القضاء عقرة كان المصيف الاول هو مصيف سيبة. وهنا هاي الشغلات على طول الطريق، هنا عندهم عسل وهنا عندهم زبيب وعندهم باقي الشغلات. والمصيف كان كلش حلو، واكثر انسان شفته مستمتع هو هذا. احنا حاليا باحلى مصايف عقرة هو قليزنطة. وهذا الجسر الخشب من تفوتون عليه تحسون شوية بخوف لان يتحرك بالمشي. هذا المعبر الخشبي من تمشون عليه تحسون بخوفه، صار بقليزنطة. وهاي دخولية المصيف. وهنا على صفها راح تلقون كافة انواع الفواكه، وفواكه باردة. والفواكه باردة من تاكلوها ترد الروح.